السلام عليكم، اهلا بكم في مطبخ لولو، ويا رب تكونوا في احسن حال. النهارده هنعمل الكفته المشويه في الفرن، ويلا بينا هنشوف هنعمل ايه. جبت كيلو من اللحمه المفرومه، انا فرماها مرتين علشان تكون ناعمه معايا، ولازم تكون 3/4 منها حمرا والربع دهون، عشان الدهون بتعطي للكفته طعم وتبقى طريه معاكي. هنضيف على اللحمه بتاعتنا كيس من خلطه الكفته، وهنحط عليها معلقه كبيره من الملح ومعلقه من الفلفل الاسمر، وما تكتريش البهارات عشان نستمتع بطعم اللحمه مش طعم البهارات. وبعدين نضيف البيضتين عشان البيض بيخلي الكفته هشه ما تكونش مكتومه معانا، وهنشويه كزبره خضراء ومش عايزين الا الورق بس. هنكون بشرين بصلتين ونضيف عليها شويه من الملح، وهنسيبها لمده 5 دقايق عشان تنزل ميتها. وبعدين هناخد تفل البصل بس هنضيفها على اللحم. بعد كده بدأت أعجن المكونات كلها مع بعضها لغاية ما تبقى متجانسة، وحطيت ربع معلقه من البيكنج باودر. انا بحب احطها عشان بتخلي الكفته بتاعتي مش مكتومه وطريه من جوه وجوسي من جوه قوي. خدت ميه البصل وضفنا عليها ربع معلقه من البابريكا ومعلقه كبيره من الزيت، ونقلبهم كويس جدا جدا علشان الخليط ده اللي هستخدمه وانا بصبع الكفته، علشان ما يلزقش في ايديا ولا يلزق في الخله. واللي ما عندهاش خله ممكن تستعمل ايد المعلقه. هجيب الصينية بتاعتي وننزل بالخضار فيها، اللي هو عبارة عن طماطم وبصل وفلفل وقرن شطة، ونبدأ هنتبله بمعلقة ملح ومعلقة فلفل أسمر، وهنفرشه في الصينية لأن الخضار ده اللي هرص عليه الكفتة بتاعتنا. وطبعا زي ما انتوا فاهمين الخضار ده مش هنرميه، هناكله لأنه شارب من بهاريز الكفتة ويبقى تحفة جدا. بدأت أدهن ايدي بالمية البصل وأدهن الخلة بتاعتي عشان ما تلزقش فيها، وهنصبع الكفتة بتاعتنا زي ما انتوا شايفين كده، ونبدأ نرصها في الصينية اللي فيها الخضار بتاعتنا. وبرضو ممكن تستعملي ايد المعلقة، هتدي نتيجة برضو زي الخلة بالظبط وهتبقى كويسة معاكي. وبكده رصيت الصوابع الكفتة بتاعتنا في الصينية، وانا طولت يا جماعة الصابع شوية عشان عملت حساب اللي ممكن اللحمة بتاعتنا بتكش. وبعد كده نجيب معلقة من الزيت ونص معلقة من البابريكا، وهندهن وش الكفتة بيها، هتديلها لون جميل جدا اكنها مشوية على الفحم. وبعد كده هندخلها الفرن على درجة حرارة متوسطة لغاية ما تستوى معانا وهي ما بتغيبش في الفرن. وتعالوا نقدم بقى جنب طبق الكفتة بتاعنا الجميل ده شوية رز بسمتي. تعالوا نشوف هنعمله ازاي. هننزل بمعلقتين من الزيت، وبعدين ننزل بالبهارات بتاعتنا اللي هي عبارة عن قرفة ولومي وبهار الكبسة والقرنفل، ونشوحه شوية يدي ريحة كده في الزيت. وبعد كده هننزل بالرز ونقلبه في قلب البهار بتاعنا والزيت اللي احنا حطيناه علشان يتشمع بالمواد الدهنية اللي فيه. ولو عندك شوربة ممكن تستخدميه في قعد الرز بدل المية. ويا جماعة كوباية الرز البسمتي لو نقعينها 10 دقايق، كوباية الرز بتاخد كوباية ونص من المية. لو مش نقعينها شطفناه ونزلنا بيه على طول في الحلة، كوباية الرز ساعتها هتاخد كوبايتين من المية. بعد كده هننزل بالمية المغلية بتاعتنا على الرز، وضفت معلقة صغيرة من الملح ومرقة دجاج. لو انت مش عايزه مرقه الدجاج ضيفي معلقه كبيره من الملح. وبعد كده بشرت جزرتين ونزلنا بهم على الميه، بتدي لها لون وطعم تحفه جدا. وبعد كده هنغطي عليها لغايه ما تشرب بالرز بتاعنا الميه، وبعد كده هنهدي النار عليه لغايه ما يستوي معانا. وبكده خلصنا الفيديو بتاعنا، وبألف هنا على قلوبكم يا رب. ويا رب يكون استفدتوا مني لو حاجه بسيطه. وكده شكل الرز بتاعنا والكفته اهوت، ويتقدم مع الصوصات الحلوه بتاعتنا دي، ممكن كاتشب او سلطه خضراء او صوص الباربيكيو او الطحينه اللي احنا عملناها، واسيبها لكم برضو تحت في الوصف. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.